وبعدين فجاه ظهر مع البلطجيه بقى شرطه الناحيه الثانيه، فانت مش عارف تخرج. لحظه ما كده لقينا الداخليه رمت غاز بشكل كبير جدا في كل مكان، لدرجه ان الناس ما بقتش عارفه تثبت في مكانها، فكله جري، ولقينا ان باب الجامع اتفتح فابتدينا نرجع. دلوقتي انا ما اعرفش ايه اللي حصل، ايه الكماشه اللي حصلت، طب هل دي مدبره ولا لا؟ ابتديت افكر لو انا كنت جيت بدري عن المسيره، او لو انا كنت موجود الناحيه الثانيه كنت فهمت هو القصه دي اتدبرت ازاي او حصل فيها ايه. تطاير العديد من المستندات والأوراق التي تخص مقر السفارة الإسرائيلية في القاهرة. وقتها أنا كان معايا الكاميرا وبصور من ناحية المتظاهرين، وبعدين سمعت إن في ضرب عند مديرية أمن الجيزة. كان ساعتها المتظاهرين واقفين عند باب المديرية. ساعتها كان الشرطة في منهم ملثمين ومعاهم رشاشات وعمالين تك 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 تك. أنا كنت واقف ورا شجرة من الشجر اللي على نفس خط الشرطة وهي بتضرب المتظاهرين، وصورت مشهد كان واضح جدا لضرب نار على متظاهرين. جريت بسرعة في لحظة كده وقمت جاري على الطريق وقمت داخل في وسط المتظاهرين. بعدين جالي حالة من النشوة كده ان انت صورت حاجة جامدة جدا. عملت حركة غبية جدا، وقفت في وسط المتظاهرين وقعدت اقول صورتكم هتتفتحوا مش عارف، بصوت عالي جدا. لقيت 2 من المتظاهرين ومعاهم واحد ثالث هو ضربني من ظهري، وابتدوا يضربوني ويشدوني الناحيه الثانيه، فما عرفوش ياخدوا مني غير الكاميرا. كنت انا واقع ساعتها وخدوا الكاميرا دي. طبعا انا جالي حاله من الذهول، لان دي كانت اول مره انسى ان انا ابدل الميموري كارد. ساعتها طبعا كل اللي انا صورته راح. طبعا انا لما قربت من الداخليه بهذا القدر الخطر، عرفت ان انا اصور الانتهاك ده. فده اوحى لي ان انت كل ما تقرب من عدوك كل ما هتقدر تفضحه. الحاجه الثانيه فكره ان انت ممكن يبقى في ناس مندسين عندك في المظاهره من الامن، وما دام الامن معاه مدنيين، طب ليه ما يبقاش في شباب مننا كمان مندسه مع الامن، كانها عامله انها بلطجيه وبتساعد الامن. تعالوا نشوف الفيديو ده اللي صوره الناشط مهند جلال ونزله على اليوتيوب، والحقيقة يعني انه مفزع وحزين. هو بيصور طبعا مخبي الكاميرا، فالكاميرا مهزوزة طول الوقت. اتفضل. وقع الشرطة العسكرية والأمن المركزي والبلطجية. مشهد بربري لو كان في بلد تحترم الإنسان كل دول يتقدموا للمحاكمة والمسؤولين عنه. مش لغة التبرير ولغة الإهانة الإنسان. واحد فيهم بيقول له خلاص يا جدعان عشان ما حدش يصوركم يا جدعان. ده اللي هممني. ضغط الشاشة بتاعت الكاميرا خفتها تماما، وقمت معلقة كده على صدري ومشيت بقى في وسط البلطجية اللي كانوا موجودين بقى ساعتها. لما حد كان سألني منهم فقلت له واحد من اللي واقفين بيقول لي انت مين يعني؟ فبقول له التلفزيون المصري، انا من التلفزيون المصري. طبعا لو كان حد اكتشف ان انا من التلفزيون المصري، يعني لو حد قال لي بقى فين الاي دي بتاعك، ساعتها هبتدي برضه ارتجل الامر واغير الطريقه. لا اصل انا كان معايا، طب تعالى معايا نطلع نسبيرو مع بعض. يعني ساعتها كل شويه هرتجل اغير الفكره نفسها. انا معلق الكاميرا وبتعاون معاهم، فاكيد واحد معلق الكاميرا مش بيصور. خد بالك انت بتلعب بدرجه ريسك مرعبه، لان لو انت وانت بتتحرك كده الكاميرا باين انها منوره. بعدين بقى ايه يعني بتفاعل بقى مع الناس. خد بالك ده هم جايين من الناحيه دي، انا بتفاعل مع الموقف بحيث ان انا يبقى بالنسبه لي الناس تبقى فاميليار بيا.
يبقى شكلي مألوف في وسطيهم، لان انا معلق كاميرا. كمان ان انا ما اقدرش اثبت في المكان لمده طويله، لازم اغير كل شويه اغير مكاني، لان عشان ما يبقاش الناس تاخد بالها ان هو تركز معاك هو ده بيعمل ايه اللي موقفه هنا. انا وهو راجع هم بيضربوه، فهو عمال يجري ويضربوه ويجري ناحيه اتجاه تاني ومش عارف ايه، هم بيضربوه، هو وقع على وشه، هو وقع على الرصيف على وشه. فانا اتفاعلت معاه وبقول لهم خلاص وقع على وشه. وانا اكتشفت ان ده كان غلط، ان انا اتفاعل. هي الفكره ان انا تفاعلت معاه وهم بيضربوه بشكل مرعب. مش عايزين حد يموت. لما تبقى في وسط البلطجيه لو شك فيك 1% تاخد ضربه مش هتشوفها اصلا وهتنتهي حياتك، ومحدش هيعرف بقى ان انت اصلا كنت مندس، ولا حد هيعرف بقى ان ده شهيد ولا ده شهيد. ممكن اصلا يلاقوك في شويه زباله بقى. حسيت ان انا عندي قدره ان انا اعمل حاجه ما حدش بيعملها، فحسيت ان هو ده بقى دوري. علي يلا قول لنا حاجة توصل. ربنا ينتهوا بالسلامة الدكتور ويجي. أنا افتكرت الخرطوش هو اللي جه في عيني بس لا، هو جه في النضارة، فالنضارة اتكسرت فدخل الإزاز في عيني بس، فشالوا الإزاز بس حاسس بجرح فيه. ما كنتش بضربهم أصلا، كنت مصاب. ليه نزلت محمد محمود من ناحيه المتظاهرين؟ المفروض انزل من ناحيه الشرطه وكده. بس هي الفكره ان انا كنت اول مره، انا ما اعرفش الشوارع دي فيها ايه، يعني الشوارع دي خريطتها عامله ازاي انا ما اعرفش مين، هل الشرطه معاها بلطجيه ولا لا؟ لان انت لو هم شرطه بس انا ما اقدرش ادخل في وسطيهم، لان انا زي مدني عادي. وهم في انهي شوارع؟ انت برضه لازم تدخل لهم من شوارع معينه عشان يبان ان انت جاي من منطقه ما تساعد الداخليه او توجب او تضرب المتظاهرين. ده خلاني بعد كده ان انا لو انا متوقع ان هيحصل حاجه في مكان لازم اكون دارس المكان ده قبل ما اروح. انا لما لقيت الناحيه الثانيه ان في بلطجيه قلت لا بقى، لما الدنيا تليل انزل الناحيه الثانيه واشوف دول مين. ما كنتش عارف بقى المفروض هصور بايه. كان عندي مشكله ان انا بعد احداث نسبيرو وبعدها في اكتوبر كان كله بالكاميرا البروفيشنال دي، لكن دي طبعا لو انا هنزل في وسط بلطجيه مش هينفع انزل بيها خالص. يعني في الاول انا قلت ان انا تبع تلفزيون مصر واتجلت الامر، لكن بعد كده ما كانش هينفع القصه دي. كنت لازم افكر بقى في افكار ثانيه، هل في كاميرات بتستخبى؟ فابتديت اسيرش على الانترنت على الموضوع ده وبالفعل لقيت شويه حاجات، بس عقبال ما كانت هتيجي كان ايه الحل؟ فقلت خلاص ممكن اجيب، عارف المسجل بتاع الصحفيين اللي بيسجل الصغير ده، هو كان صغير كده قد البطاريه، فقلت خلاص انزل بالمسجل. اما انا دخلت بقى الاشتباكات بالليل وانا داخل بقى من الناحيه الثانيه، لقيت عصايه في الارض ولقيت ناس ماسكين عصيان، فقلت حلو قوي، قمت ماسك عصايه ان انا اوريك حاجه. كنت ماسك ايه؟ افترض ان هي دي العصايه، يعني هي كانت خشب ساعتها، فمسكته في ايدي ومسكت العصايه عليه بحيث ان هو خلاص ما بقاش باين، بقيت هو العصايه واحد، وماسك انا بقى العصايه يعني اعمل بقى ان انا بلطجي وبتاع وسايبها بتسجل. كان في اتنين شباب واقفين من اللي هم، بس ما كانوش بيضربوا يعني، واقفين معايا على سور مجلس الشعب، بيكلموا ضابط
الناحيه الثانيه. لاننا كدايين ان شاء الله باول الله يعني مش هتعدي النادي بس خليكم واقفين معانا. احنا واقفين اهو لكن والله الكلب يخش الشارع ده تاني. والله طب انتوا متابعين في امتى طيب؟ عشان نكلم الناس. في ساعه صفر هم محددين. بس هي اتحددت خلاص يعني هم هيخشوا خلاص. يعني اللي جاي شرطه مش ناس لابسه زينا. هتخش من هنا؟ لا والله هذا جيش. هنخش من مثلا من الباب ده، في مجموعه تيجي من الباب ورا ومجموعه تيجي تطلع من مش عارف ايه الكلام ده. هنطبق كل ده ان شاء الله. ماشي هنطبقه واحنا واقفين اهو والله. هتدخل الميدان بالمره يا رب. كل حاجه لازم تدخل البلد. كل حاجه لازم تدخل. احنا معاك خلاص احنا هنكلم الناس. ربنا يقويك. انا طبعا رفعت الفيديو على الانترنت، تسجيل الصوت ده قطعته حوالي 3 دقائق ونشرته على الانترنت وقلت له وكتبت على تويتر يا جماعه ده في ساعه صفر وان هم دلوقتي كل اللي حصل كل اللي شفته وكل الشواهد دي ابتديت اكتبها في تويتس على تويتر وعشان الناس تعرف. وبعد كده رفعت الفيديو اللي هو فيه تسجيل الصوت ده. طبعا الناس قعدت تشكك في التسجيل وان ده اي كلام ومفيش حاجه اسمها ساعه الصفر وانت كنت فين اصلا وانت ازاي اصلا نسيت. اللي حصل فعلا ان هو تاني يوم حصل الفض اللي هو اتسحلت فيه البنت. بعدها ابتديت افكر في ان انا اشوف هم الفلول في الفتره اللي فاتت دي كانوا بيعملوا ايه في الفتره دي كلها. ابتديت بقى ادخل على الانترنت واسيرش على الفيديوهات بتاعت من اول موقعة الجمل لاسفين يا ريس ومصطفى محمود. كل ده ابتديت اسيرش فيه يعني ايه، ببص كده يعني ايه واتفرج مظاهرات كان ماشيه ازاي وهل لسه مظاهرات مكمله ولا وقفت ولا ايه الحكايه. كل اللي انا حكيته ده بقى كوم، واللي انا ابتديت اعمله بعد كده بقى حاجه تانية خالص. في برنامج اسمه بيكاسا. البرنامج ده اصلا معمول عشان ياركايف الصور بتاعتك ويتعرف على الاصدقاء اللي عندك، اصدقائك اللي موجودين في الصور، ويبتدي يقسمهم لك على ان مثلا صاحبك الفلاني ادي صوره كلها موجود في الصور الفلانيه. البرنامج دوت انا استخدمته استخدام تاني. يا احلى سيسي واحلى جيش مصر واحنا الفيديو ده بيتكلم ايه على ام شهيد بالتحرير بتقول كذا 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 وتاريخ الفيديو 6 ديسمبر 2013. بعد ما بشوف الفيديو ببتدي اخد سكرين شوت. يعني مثلا عندي اهو دي ست واضحه اهيت، فابتدي ان انا ايه اخد سكرين شوت منها واسيف السكرين شوت دي. طبعا باخد سكرين شوت اكتر من مره. يعني باجي هنا مثلا انا لقطت دي قبل كده هلقطها تاني. ليه؟ لان انا وانا بعرف بيكاسا ان الست دي هي الست دي في صورتين مختلفتين، هو بيبتدي يحدد ملامح وشها لما بتتحرك. كدابين تجار الدين مش هياخدوها مننا ولا هيخشوا ميدان التحرير. في فيديو نزلناه من على الانترنت اسمه بالفيديو ام شهيد تبكي امام نصب تذكاري تجار الدين ما يقدروش يدخلوا التحرير. اشوف لقطه هي واضحه فيها مثلا ليكن دي، واخد لها لقطه ثانيه مثلا كده وهرجع لبيكاسا. بص هو هنا بيكاسا عمل ايه؟ ان هو بيقول لي هل الست دي هي الست دي. بص هو بيبتدي يطلعها لوحده. طبعا انا ايه التحجيبه ونفس المكان ونفس الصوت، فبقول له هي دي وهي دي. طبعا القصه مش مجرد ان انت معاك شويه صور وبتحولها، لا الفكره ان انا كمهند متاكد ان الشخص ده هو الشخص ده. اتاكدت منين؟ لما بنزل على الارض واشوفهم على الحقيقه ببتدي اتاكد ده هو ده. لما ندخل كل الصور والفيديوهات اللي اتصورت من اول فبراير 2011 حتى يومنا هذا لكل البلطجيه وكل الشرطه كمان، كل البلطجيه وكل الشرطه وكل الناس اللي اعتدوا على المتظاهرين، هقدر في الاخر اقول ان مثلا الشرطي الفلاني اللي اعتدى على المظاهره الفلانيه هو اللي اعتدى على المظاهره الفلانيه في المكان الفلاني بعدها بسنه او 2 حتى. وده كان دوري بقى في الصور. Do you feel that you're above the law, that you don't owe the Egyptian people an explanation? I don't answer. Do the Egyptian people have a right to know what you did with the country's natural gas? Any message to the Egyptian people, Mr. Salim? مصر الطاقة المسلوبة اليوم في 10:50.
ابتديت انزل مظاهرات الفلول. مره نزلت وسطهم متنكر في شكل بياع غزل بنات وماسك زماره ومعايا الخشبه اللي هي متعلق عليها غزل بنات وببيع غزل بنات واقف حواليهم وبلف. مره تانية كنت اشتريت عفريته زبال ونزلت في وسط متظاهرين ان انا يعني ايه زبال بيكنس الشارع وفي نفس الوقت بيلقط رزقه وكده. كان في مظاهره نزلت فيها على ان انا شكلي سلفي، لان قيل ساعتها في المظاهره دي ان الشيخ محمد حسان نازل، فكنت ساعتها بقى مطول دقني وحلق شنبي ولابس بتاع وماسك كتاب لعمر بن الخطاب وسجادة الصلاه. ليه اتنكرت عشان سببين. يا اما ممكن يكون في حد من المتظاهرين انا اكون اعرفه شخصيا، يكون هو مع العسكر وهو موجود في وسط المتظاهرين، والسبب الثاني ان ما حدش يربط ما بين شكلي ده وشكلي لو انا طلعت بالصدفه في التحرير او في اي مكان تاني. طبعا انا عملت شخصيه موازيه لشخصيتي على الفيسبوك وعلى تويتر باسم نور، لان الاسم ده كان بالنسبه لي ممكن تفهمه ولد او بنت، فيبقى سهل ان انا اضيف بيه الناس واضيف للناس اللي انا براقبهم اوريدي، وبعدين اعرف هل لو هم بيحطوا صور اخدها، لو هم بيحطوا فيديوهات اخدها، مناطق تجمعاتهم، بيتقابلوا فين، هيعملوا ايه، بحيث ان انا ابقى شايف ايه اللي هيحصل عشان ابتدي احضر نفسي للاندساس في وسطهم. في 18 ديسمبر 2011 بدأت حملة كاذبون تعلن عن نفسها انها هتبتدي تعمل زي فيديو بعروض في الشارع عشان تعرف الناس بانتهاكات العسكر خلال الفترة اللي فاتت. وبعدين وحملة كاذبون شغالة ابتدت حملة كاذبون تتضرب في الشارع. يعني في أماكن معينة حملة كاذبون نزلت اتضربت فيها. طبعا أنا كنت ابتديت أراقب أكونتات الفلول، فأنا شايفهم، شايف التايم لاين بتاعهم، فشايف ان مثلا ملاحظ ان هم بيقولوا مثلا ايه النهارده مثلا حمله كاذبون عاملين عرض في الخمس اماكن دول اللي منطقته في المكان الفلاني ينزل يروح يضربها. وبعدين ابتدى يتكتب بقى ايه في الجرايد بقى كل يوم اهالي المنيل يضربون حمله كاذبون، اهالي الزمالك يتجمهرون ويمنعون حمله كاذبون، وهكذا. طبعا انا خلاص عندي داتابيز كامله بالفلول شويه وعارف مجموعه منهم ومعايا اكونتاتهم، فابتديت ان انا ايه انزل واشوف واقف من بعيد واشوف ايه مين اللي هيعتدوا عليهم. ساعتها نزلت، كان يوم 3 يناير حمله كاذبون عامله مسيره هتعدي من جامع مصطفى محمود. عند جامع مصطفى محمود كانوا اسفين يا ريس كلهم مستنيين. ففي واحد منهم من الشباب اللي هم جايين يضربوا كاذبون ابتدى يهتف ايه عباسيه العباسيه، وانا بحاول كل شويه اغير يعني الموبايل بحيث انها ايه اجيب وشه. حملة كاذبون وهي شغالة حصل ان الفلول اسفين يا ريس ابتدوا يعملوا حملة اسمها صادقون مضادة لحملة كاذبون. كان اسمها هيعرف عدوك، بعد كده غيروها خلوها صادقون، وكان ليهم وقفة انا كنت عارف ميعادها، كانت قدام مبنى ماسبيرو في 18 يناير 2012. فاللي حصل ان قالوا ان تم الاعتداء على نوارة نجم قدام ماسبيرو. انا خدت الفيديو ده تاني وبعدين عدلت اضاءته. دلوقتي بص اضاءته مختلفه بحيث ان هو يبان مين الاشخاص دي عشان ابتدي بس اخد بالي منهم. الولد اللي هو بيحوشه الراجل ده ورا اهو. بعد كده الكاميرا هتيجي على الولد التاني اللي هو بيحاول من قرب يضربها. بعد كده هيحصل ان الولد اللي واقف بعيد ده وهما بيحوشوه هيجري ويضربها على دماغها. طبعا لان انا براقب الناس دي فسهل قوي من فيديو مش واضح اعرف ان مين دول. كلمت حد قريب من نوارة وبعت له ميل، قلت له انا عندي صور ناس معينه شاكك في ان هو ده او ده او ده او ده، فهتعرض عليها الصور وهي شافتهم على الحقيقه هتتعرف على مين ده. فهو بعت قال هي اتعرفت على فلان، فقمت باعت له ميل تاني في صور الشخص ده في اكتر من مكان. فاكر طبعا لما انا قلت لك ان انا يوم مظاهره مصطفى محمود في واحد فيهم فضل يمشي ورا المظاهره وينادي يقول العباسيه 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 العباسيه. هتلاقي ان هو اقرب يعني
الاثنين دول هم اقرب لبعض. غير كده هي اتعرفت عليه. يعني احنا كنا عاملين حمله تعرف عدوك قدام مبنى مسبيرو، اللي جاب نورة نجم قدامنا ولابسه اشاره ضد محاكمه المدنيين لا لحكم العسكر. هو ده معنى الاستفزاز، معنى اللي انا جاي لك عشان انت تضربني. طب ما عادي، احنا مشاجره كلام وانا اعتديت عليها بشنه. ده ناس كتير قوي، انا كنت من ضمن الناس برضو اللي بتعتدي. مش اعتراف ده برضو، يعني انا بقول لك اللي حصل الديتيلز بالتفصيل بالظبط. هنا وقت اعتداءه على اهالي الشهداء في 15 اغسطس 2011. طيب انا عرفت اسمه منين؟ وانا بدور على كلمه اسفين يا ريس على الانترنت على اليوتيوب، فلقيت الفيديو ده. انا توفيق النهارده قمت بعمل اثبت فيه ان انا ابن النساء مبارك، ان انا اخ كريم واصلا كتير. لما هو الغنيم في هنا مصطفى محمود ورفع يوفا في الثوره وانا بالشبشب بتاعي ضربت. طيب هو ليه صور الفيديو ده؟ بحب استعرض الناس كلها كريم حسين اخويا صاحبي وجاري، مع بعضينا على الحلوه والمرة بقالنا سنه. كريم حسين ده المسؤول عن حمله اسفين يا ريس نفسها. هنا كريم حسين اتصور وهو قاعد مع اخو سوزان مبارك. قاعد مع شيء طبيعي مع حد قريب الراجل اللي انا بدافع عنه اوريدي، ان دي مش حاجه عيب او مش حاجه صدفه في حقي. ثانيا المقابله كانت في مكان عام وكان في عز الظهر وكان في نادي الصيد، يعني اشهر مكان في مصر. النهارده حصل شيء غريب، تحديدا الساعه 10:30 حدثت اشتباكات داميه بين انصار مبارك بعضهم البعض، حيث قام كريم حسين ادمن صفحه انا اسف يا ريس بالاشتباك مع شخص يدعى توفيق هيثم امام مقر الاكاديميه. وبسؤال توفيق هيثم المعتدى عليه قال ان انا من ابناء مبارك ومن مؤيدي مبارك، لكن كريم حسين ومن معه قال باللفظ كده قابضين واخدين فلوس وكانوا قاعدين مع خالد ثابت وبيتمولوا من جهات بعينها. عايز اعرفهم احنا اخوات عند الاكاديميه ان كريم حسين واصلا مشروع اعضاء اصلا انا اسف يا ريس بيتمولوا تمويل، واحنا كمؤيدين مبارك انشقينا عنهم. فتوفيق نزل الفيديو عشان يعتذر لكريم على الكلام اللي قاله. انا ما اعرفش مين خالد ثابت عشان تبقوا عارفين، وما شفتش الصوره وما قلتش الكلام ده. لو انا قلت الفيديو اللي انتوا شفتوه كلنا شفناه قلت تحت ضغط عصبي مش اكتر. خلال الفترة دي كلها في مرحلة ما حصلت لي ان انا عرفت اوصل للهيدن كام وابتديت اشتغل بيها. طبعا كان ساعتها كنت انا ساعتها شغال بالهيدن كام اللي هي الساعة اللي بتصور، وكان معايا كاميرا تانية صغيرة كده للطوارئ، هي مجرد مثلا بتسجل ساعتين وبقدر اخبيها زي الميدالية كده. فالهيدن كاميرا سواء الساعة او الحاجات اللي كنت بشتغل بيها اللي بتصور دي اتاحت لي فرصة ان انا اصور حاجات ما كنتش عارف اصورها قبل كده. يعني انت في وسط بلطجية انت مستحيل ان انت تطلع كاميرا وتصور، حتى لو انت عامل انك بتصور اللي بيضربوا البلطجية. هو ده اللي انت ضربته؟ لا ما ده اللي كان لابس كده بس قلعه. كان في هدفين في كل مرة بنزل فيهم مظاهرات زي دي متنكر. الهدف الاولاني لو انا معايا كاميرا او معايا هيدن كام مخبيها بصور بيها ناس معينه، لو حد مثلا من اللي بيعملوا منصه او الناس المهمه وانا عارف مين هم الناس المهمه فابتدي اقف جنبهم اسمع حكايه اسمع جمله اعرف هم ساكنين فين اساميهم ايه. في نفس الوقت في فرق كبير بين انك تشوف شخص موجود على الكمبيوتر عباره عن صوره وانك تشوفه على الحقيقه. لما بتشوفه على الحقيقه وبتشوفه من اكتر من زاويه وبتقدر تعرف حجمه واكتر اللبس اللي بيلبسه وهكذا بتبقى سهل قوي ان انت تتعرف عليه في الصور، حتى لو هو لبس شكل مختلف، لبس نظاره لبس كاب، ساعات بيكسر ما بيتعرفش على الناس اللي بنظاره او بكاب. ففي الحاله دي بساعد بيكسر في انه يقول ان هو الشخص الفلاني ده هو ده. طبعا الداتا بقت كبيره جدا، عدد الناس كتر، الناس اللي انا ابتديت
اراقبهم عددهم بقى كبير. الناس المهمه كنت بطبعهم الوان وابتدي اعلق الصور دهيت على البورد عندي، بحيث ان انا دايما وانا قاعد شغال او بشتغل على بيكاسا او بفرغ فيديو الصور دي موجوده قدامي. بعد ما بقى عندي داتا كتير جدا لكل الناس اللي اعتدوا على المتظاهرين او اعتدوا على حملات عسكر كاذبون، واتقال عليهم ساعتها ان هم المواطنين الشرفاء وان الاهالي هم اللي ضربوهم في المناطق المختلفه، قررت ان انا هاجم، ان انا اعمل حمله اسمها عسكر نشطاء تهاجم فيها وتطلع وتفضح فيها فكره المواطنين الشرفاء، وان هم مش فكره ان هم مواطنين شرفاء او اهالي المنطقه، لا هي مجموعات منظمه بتنزل على المتظاهرين في الاماكن المختلفه وبتضربهم. هو ده المعنى الحقيقي، ان هم دول النشطاء بتوع العسكر اللي بيشتغلوا على الارض وبيتظاهروا وبيعملوا كل ده، دول النشطاء بتوعهم هم. عملت الحمله دي على تويتر وعلى الفيسبوك. هتلاقيني بقى في الحمله بعمل ايه؟ كنت بجيب الشخص اللي اعتدى على المتظاهرين، بجيبه هو في مكان الاعتداء بصورته، وبعدين بقسم الصوره لاماكن تانية فيها نفس الشخص ده هو موجود في مظاهرات تانية، سواء مؤيده او هو مندس في وسط المتظاهرين. انا ما عنديش اي مشكله ان هم بيأيدوا العسكر او بيأيدوا واتيفر، بس اولا هم ناس مش عارفاهم فبيدخلوا في وسط مظاهراتنا. الحاجه الثانيه ان في منهم ناس بتعتدي على مظاهراتنا وبيتقال عليهم مواطنين شرفاء وبيتقال عليهم ان دول الاهالي، فلازم تقول الحياه في سياقها ان ده فلان الفلاني من اسفين يا ريس، او المجموعه اللي ضربت حمله كاذبون في مصطفى محمود هم اسفين يا ريس، او اللي ضربوهم في المعادي هم اسفين يا ريس. ما تقوليش اهالي المعادي ضربوا حمله كاذبون. ابتدى بقى السباق الرئاسي ومناظرات ومش عارف ايه، وابتدينا احنا كل حتى التظاهرات حتى كلها قلت. ساعتها انا وقفت الحمله وانا كمان ابتديت اركز في شغلي. كسب مرسي الانتخابات، ساعتها برضو فضلت انا سايب الحمله، لان خلاص المفروض في رئيس مدني منتخب جه وهو المسؤول عن العسكر، وهو اللي يبتدي يعمل ده مش شغلتي انا، يعني شغلتي تعتبر انتهت على هذا الامر. لغايه ما حصل بعد كده احداث الشهداء اللي استشهدوا في رمضان. كنت انا مره بقلب على الفيسبوك، فلقيت فيديو مكتوب مشجره عطلت وصول مرسي لجنازه الشهداء. فهو البريفيو بتاع الفيديو موجود فيه الناس اللي انا كنت براقبها، هم اسفين يا ريس. انا وقتها قلت ايه، طب ما كده يبقى في يعني المجموعات دي لسه شغاله وبتفشل الرئيس الموجود، المجموعات دي ما حدش يعرفها غيري. طب وايه الحل؟ يعني دلوقتي هيتقال ان دول ايه؟ هيتقال ان دول اهالي منطقه فلانيه او مواطنين يحتجون او مواطنين ضد حكم مرسي. تعالى اوريك مين دول بقى. فمثلا هتلاقي الست اللي كانت لابسه نظاره سوداء، هتلاقيها في كل محاكمات مبارك واقفه بره. ما يطلع الرئيس مبارك يلوح لانصاره، والابتسامه اللي كانت على وشه ده اكبر دليل على خيبه الثوره. هنا هتلاقيها موجوده في الاعتداء اللي حصل على محمد عبد القدوس في نقابه الصحفيين في 19 مايو 2012. كان يوم معمول للعاملين بقطاع الطيران، بيتكلموا فيه عن احمد شفيق والعمل وقتها في مطار القاهره. انا شايف ده هو ده نفس الشخص اللي موجود الخناقه اللي عطلت وصول مرسي للجنازه. طبعا هنا هتلاقي صوره مع حمدي بدين. لله والعبد كنت اقف اللي يجي عند وزاره الدفاع عندي استعداد اسلم نفسي شهيد كده للبلد دي وللجيش ده. يمكن اللي هو حمدي بدين يعرف الكلام ده. قلت ايه طيب ما احاول اوصل لاي حد من رئاسه الجمهوريه
اديله كل المعلومات دي واقول له المجموعات دي كانت بتشتغل ازاي ومكمله ازاي، وهم يكملوا وراهم تحريات لغايه ما يعرفوا الناس دي الرؤوس الكبيره ايه، بحيث انهم المجموعه اللي بتحاول تفشلهم دي يبتدوا يتحكموا فيها او يشوفوا هي بتعمل ايه. ابتديت اشوف صحابي اللي ليهم علاقه بالاسلاميين، لقيت واحد صاحبي كلمته، هو كلم حد طبعا انا مش هقول اسمه، فكلمته فقال لي هنشوف لك، احنا مش هينفع ندخلك القصر الاتحاديه لانه متراقب، خلينا نقابلك في مكان قريب من بيت مرسي. قال لي والله كده، قال لي قصر الاتحاديه متراقب. بعد كده كلمني تاني يوم الصبح قال لي ايه؟ قال لي لا خلاص ظبطنا في الاتحاديه. طبعا انا كنت يوميها مرعوب، اولا ان انا طبعا انا خايف من الاخوان ومش عارف ايه اللي هيحصل وداخل لهم ومسلم لهم الدنيا، وقررت ان انا ادخل معايا كاميراتي الهيدن ادخل بيها جوه. كان معايا ساعتها الساعه وكان معايا كاميرا تانية صغيره كده قد حجر القلم، لنفترض ان انا اديتهم الداتا وخرجت بعد كده قالوا لي لا احنا ما خدناش منك حاجه، فساعتها يكون ده متصور. والسبب الثاني في ده ان انا كنت عايز اعرف، هو قال لي قبلها بيوم ان قصر الاتحاديه متراقب، هو انت ازاي رئيس جمهوريه قاعد في مكان مراقب وهو ما عندوش كنترول عليه؟ فقلت لو انا عرفت ادخل بالكاميرات دي يبقى كده خلاص، احنا كده هم كده ما عندهمش اي سيطره على القصر، وكده احنا يعني البلد كلها متسلمه يعني. فتشوني، خدوا مني موبايلات وسابوا الشنطه. بعدين دخلت فتشت تاني، فتشوني تفتيش يعني، طلعوا كل حاجه وما خدش باله من الكاميرا اللي هي الشكل القلم. ودخلت بالكاميرتين، دخلت قعدت مع مجموعه جوه، كان من ضمنها ناس في ديوان عام الجمهوريه. المهم انا قعدت معاهم جوه بالظبط ساعتين الا 10 دقائق. هو طبعا استغرب جدا ان انا ازاي انا شخص لوحده عمل كل ده. قلت له دول فلان، دول بيتعاملوا مع العسكر، دول اللي اعتدوا على حمل الكاذبون، المجموعات دي بتشتغل بالطريقه الفلانيه وكده. فهو قال لي انا يهمني العسكريين دلوقتي، تقول لي ايه اللي كان بيعتدي على المتظاهرين او كان بيتعاون مع الفلول، هتقول لي مين دول؟ انا عايز كل صورهم كل البيانات عنهم. قلت له طب والباقي؟ فقال لي الباقي ما دام متظاهرين بيعبروا عن رايهم، يعني حتى لو هم فلول او اسفين يا ريس، ما دام بيعبروا عن رايهم خلاص مفيش مشكله. قلت له بس في منهم ناس بيفتعلوا اعمال عنف وفي منهم ضربوا ناس وكده. قال لي يعني ايه دي هنسيبها للشرطه. ساعتها انا قلت له طيب يعني انا يعني قلت له انتوا اعملوا يعني ما مش الشرطه مش هتجيب لكم الكلام ده. فقلت له انتوا اعملوا مجموعه دي من الشباب تنزل في وسط المتظاهرين تصور اللي هيعمل اعمال عنف، وهقول لكم ازاي تعملوا القصه دي كلها وايه الكاميرات اللي تجيبوها وتجيبوها ازاي والشغل ده يشتغل ازاي، بحيث ان انتوا لو حصل اعمال عنف حصلت تبقوا عارفين مين اللي عملها وتتحروا على الناس اللي انا مديها لكم دي. فقال لي لا ده وظيفه الشرطه ومش عايزين نعمل اي حاجه يعني تبان مثيره كده وفيها. المشكله ان هو لو كانوا اخذوا مني الداتا دي وكانوا تحروا عنهم، دول ناس بتشتغل على الارض، يعني كل الداتا اللي معايا دي ناس بتشتغل على الارض. لو كان هو تحرى وفضل يمشي ورا الخيوط دهيت كان وصل لناس كتير جدا، هي اللي وصلتنا للمرحله اللي احنا فيها دلوقتي، ان احنا نرجع تاني لحكم العسكر. وانا متاكد من كونر ان هو ما قدرش حجم المشكله اللي ممكن المجموعات دي تعملها في الفتره الزمنيه اللي حصلت بعد كده. دي صوره ملقوطه للمنصه، طالع فيها توفيق هنا اهو، وطالع معاه مهند جابر. هتلاقينه هنا برضو خبر في الجورنال متصور مع حمدي بدين لما فضوا مظاهرة 27 يناير 2012 اللي كانت عنده وزارة الدفاع. متظاهرون يلتقطون الصور مع بدين بالعباسية ويطالبون العسكري بحماية البلاد. طبعا كل الموجودين في المظاهرة اللي هم يقال انهم متظاهرون عاديون هم اسفين يا ريس.
وده في اعتصام كان معمول في ميدان التحرير يوم 25 نوفمبر 2012. ده الاعتصام اللي قلنا ان فيه اسفين يا ريس والناس ما صدقتناش وقتها. هل في حصل ضرب ما بينكم وما بين عسكر كاذبون؟ هو مصر كلها حصل ما بينها وما بين عسكر كاذبون ضرب فعلا، لان اللي بينزل اصل هم لما بيجوا بينزلوا يا ريتهم مثلا بيهتفوا مسيرات سلميه وبيمشوا خلاص، لا ده هم بيخربوا، يشتموا الجيش، يشتموا الشرطه. هتلاقي دايما صاحبه هو اسمه احمد عبد الغني. ده فيديو ليه في 15 مارس 2013 كان فيها بيدعو لانقلاب عسكري وقتها. طبعا انت عارف انهم بيحضروا موضوع الانقلاب ده من فتره طويله، من اول ما مرسي كسب. احنا داعيين النهارده الوقفه ده النداء الاخير للجيش، بنقول لسياده الفريق اول عبد الفتاح السيسي: يا سياده الفريق مصر محتاجاك، احنا محتاجينك، الشعب خلاص جاب اخره. احمد عبد الغني ومهند وواحد تاني اسمه شربيني، الثلاثه بينزلوا بيساعدوا الداخليه في انها تضرب المتظاهرين. يوم 20 نوفمبر ذكرى احداث محمد محمود، 20 نوفمبر 2013 الشرطه مسكته بفرد خرطوش، والشرطه صورته وحطت الصوره على الصفحه بتاعه وزاره الداخليه. طبعا دول اتقال عليهم اخوان مسلمين، هو الوحيد اللي فيهم اللي اتمسك بخرطوش، لذلك هو متصور لوحده، مصورين لوحده بفرد خرطوش. اللي حصل ايه؟ هم طبعا بينزلوا يساعدوا الداخليه بسلاح، في منهم بينزل بسلاح وفي منهم بينزل من غير سلاح. فهو اتمسك بالغلط، الداخليه مسكته بالغلط وهو اصلا معاهم. شفت واحد انا واثنين زمايلي بيضرب بفرد خرطوش من ورا الهوايه اللي في وش جامعه العربيه. الدنيا كانت ليل، كان في حدود الساعه 9 بالليل تقريبا. الدنيا كانت ليل، فالكاميرا بتاعتي الامكانيه بتاعتها كانت ضعيفه، ما قدرناش ان احنا نجيب زوم عليه. نقرب من ورا السور الحديد بتاع مويه العربيه في وش جامعه العربيه لحد ما قدرنا نصوره. الزمايل راحوا ماسكينه، الفرد وقع من الواد، مسكت الفرد ومسكنا الواد بنسلمه في لواء بقى ربنا يمسيه بالخير، يعني ده انا مش هسيبه ان شاء الله. ومش هقدر اقول اسمه دلوقتي. وصلت لدرجه ان في زمايل ضباط ليا كانوا واقفين يعرفوني شخصيا وعارفين انا مين كويس وعارفين انتمائي كويس جدا. الناس دي قالت للظابط، قالت لسياده اللواء: يا فندم الراجل ده معانا، الراجل ده عمره ما كان ضدنا، الراجل ده محترم جدا، الراجل ده شتمهم وسبلهم الدين وقلبوا عليهم. راحوا يتضامنوا في الاسم معاه. على بوابة الأخبار اليوم بتاريخ 3 ديسمبر هنا قرر رئيس نيابة قصر النيل المستشار سمير حسن إخلاء سبيل أحمد عبد الغني المحلل والناشط السياسي بضمان محل إقامته وبدون كفالة مالية. طبعا أحمد لما خرج بعد كده طبعا اتصور مع الضباط، طبعا الراجل بيأيد الجيش والشرطة وكده، ياخد إخلاء سبيل وضمان محل إقامته بدون كفالة، في حين ان الناس بتتمسك وتاخد بنات بتتمسك ببلالين ولا بمسطره بتاخد 11 سنه سجن، وده متصور بفرد خرطوش، والداخليه اللي ماسكاه ومصوراه ويتصور ويخرج يتصور مع الضباط ويشكرهم. الفيديو ده عرضه مصور اسمه شهاب، كان اتصاب في المظاهرات اللي حصلت في نهاية ابريل 2012 بداية مايو 2012. دي كانت مظاهرات لانصار حازم ابو اسماعيل ضد القرار بعدم ترشحه الرئاسة لاسباب قانونية وحاجات كده. طبعا هو شهاب رفع الفيديو ده لان الشخص ده اللي هو اسمه كريم بسكوتة ضربه بخرطوش جاء في عينيه وساعتها اتنقل على المستشفى. طبعا الفيديو ده طبعا بالنسبه لي كان ريسورس مهم جدا، لان انت عدد الناس لو انا بقلب في الفريمز كده في لحظات بيبان فيها الوشوش كلها واضحه، وهو فيديو اتش دي والبلطجيات العباسيه اللي هم ضربونا قبل كده. هتلاقي في الفيديو ده في واحد ظاهر اللي هو ده اسلام السني ده. الناس مش قادره تفهم ان الاسلام ده واحد ساكن في العباسيه ملوش دعوه باي حاجه غير ان هو كان نازل يدافع عن بيته. وانا جاي بعتذر لو انا فهمت الناس اللي ضربتني غلط. عملتني اكتر من كده. ليا صوره على الفيس ان انا بلطجي يقول الحقيقه. الفيديو ده صورته الوطن من احداث 24 اغسطس 2012 اللي كانت مظاهره ضد مرسي.
الفيديو ده هو متصور عند تقاطع الشارع اللي رايح على الاتحاديه مع صلاح سالم. مين اللي ظهر في الفيديو ده؟ هو اسلام السني قال ان هو اصلا واقف عند منطقته، ان هو مش بلطجي، ان هو ما بيعتديش على حد، وهي مجرد ان هو ساكن في العباسيه. طيب هنا الفيديو ده مش متصور في العباسيه، متصور ده عند الاتحاديه. ده فيديو من الفيديوهات اللي بعتها لي ساعتها شاب عشان ابتدي اجمع كل اشكال البلطجيه اللي كانوا موجودين في اليوم ده. ظاهر اسلام السني اهوت في الفيديو. في اللحظه دي ابتدى حد تاني يظهر من اسفين يا ريس موجود معاه في المشهد الاعتداء. شايف ده؟ ده حماده صبري المسحول بتاع الاتحاديه. كل ده مين اللي بهدلوك؟ يعني انت مين اللي بهدلوني؟ المتظاهرين ده قلبونا حتى المحفظه خدها ما خلوليش معايا حاجه. انا عايز اسالك، انت غيرت اقوالك النهارده فمع النيابه؟ يا فندم قلت الحقيقه بتاعت ربنا. ايه قول لي الحقيقه بتاعت ربنا؟ قلت ان هي الشرطه اللي ضربتني وسحلتني. اتضربت بالرصاص. كان ليه صور عندي من المظاهرات اللي كانت في مصطفى حمود اسفين يا ريس، فهتلاقيه ظاهر هنا في المقابله اللي اتعملت. مجموعه اسفين يا ريس راحوا قعدوا مع عمر سليمان عشان يطالبوه بالترشح لرئاسه الجمهوريه. وبعدين كان ليه فيديو مشهور قوي من اسفين يا ريس قدام اكاديميه الشرطه. رئيس مبارك ما ينفعش اهانته، يعني ده كان رئيس مصر اكثر من 30 سنه. لما تشوف حماده صابر من على الحقيقه وتشوف له اكتر من فيديو في اتجاهات مختلفه بتقدر تعرف، حتى لو هو ملثم تقدر تتعرف عليه. مين الموجود في الظهر هنا؟ هو حماده صابر. طيب انت هتقولي هو ازاي هو ملثم اصلا وانت عرفته؟ طبعا بعيدا عن ان انا شفته في الواقع فبقدر اميز هل هو الشخص ده ولا لا. طيب هو لابس ايه هنا؟ هو لابس هنا بلوفر فيه اخضر واحمر واصفر. طيب تعالى نتفرج على الصور اللي متصوره له اللي عندي اهو. البلوفر اهو، هو ده. طبعا ساعتها الدنيا اتقلبت بقى على حماده صابر، وان هو مسحول الاتحاديه والشرطه بتتعامل مع مع المتظاهرين. انا عايز اقول لك ان انا متاكد ان هو اصلا كان مع الداخليه، وانا حتى الان انا ما اعرفش هل القصه دي تمثيليه ولا كانت هما مسكوه بالغلط. ساعتها دخلت بقى على حمله عسكر النشطاء وابتديت استف فيديو في حماده صابر جزء من الحاجات اللي هو عملها. طبعا قبل الفيديو كتبت ان انا ضد السحل وضد كل ده، بس انا يهمني ان لما يتقال ان ده مواطن يبقى يتقال انه مواطن من اسفين يا ريس.